قال لها روح ليها قول لها ايه انيسه نبغيك نعشق فيك تيريري بارارا منا. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم احبابنا تاع الفيسبوك تاع اليوتيوب. ان شاء الله يكون العدد اللي فات numéro 18 عجبكم، وان شاء الله بوسعنا كيما دروك غادي نزيدكم numéro 19، وفي خاطر كاع اصحاب اليوتيوب والفيسبوك. المهم قال هادي بين نبداو على المسطولين، على الزطله اللي راهم يكموها عندنا كي دايره. قال لك خطره واحد مسطول قالوا له ودي تخيل راك في ال 11e étage في bâtiment ايا والنار شعلت. قال له تخيل كي غادي دير باش تسلك روحك. قال له ما نحبس تخيل، normal نحبس تخيل. خطره قال لك استاذ في classe قال للتلاميذ تاعو، قال لهم يا تلاميذ انتم مصابيح المستقبل. يا تلميذ رفع يده قال له استاذ، قال له نقص لامبا راهي محروقه حدايا. التلميذ كان راقد. خطره قال لك واحد يكذب بزاف على صاحبه، لعبها ancien combattant كبير في l'âge يعرف كل شيء محن، لعبها كاع حيه كبيره. قال لصاحبه، قال له على بالك انا واش من عام زايد؟ قال له انا زايد في عام ميكا قوس قزح noir et blanc. قال لك يا وعدي. قال له صاحبه، قال له انت ولد يامس. قال له غير. قال له على بالك انا ويتا زايد؟ قال له انا زدت نهار بحر الميت، نهار اللي كان مازال في السبيطار مازال ما ماتش. خاطر قال لك واحد السيد très nerveux ويحوس يشريها لمرته باه يضربها، وكانوا صايمين في رمضان. ايا جاب لها الحوت وراح. كي لحق قريب المغرب اذن دخل الدار منا حط الطابله فطور منا، حطت الحوت حطت المقلي. ايا دار كيما هكا شاف الحوت مقلي. قال لها قليتيه؟ قالت له على بالي تحاول تشريها لي منا جبت ذاك المشوي من تحت. هي حطيته كيما هكا المشوي والمقلي. قال لها اللي ينقلع شويتيه واللي يشوى قليتيه. خطرة قال لك واحد الشيبانية كانت رافدة شكارة سميد وطالعة على الدار، هي مش طايقة رفدتها. جات واحد الطفلة هي عاونتها، رفدت معاها وصلتها معاها حتى للدار. هي كي وصلتها قعدت تفتح لها هذيك الشيبانية، قالت لها ودي الله يعطيك واحد ود حلال. قالت لها معليش الحاجة لا بغات ود حرام. قال لك واحد الخطرة واحد الخاين يدخل واحد السكنة ساكنة فيها شيبانية وحدها، وهي خونا هي كي طل كيما هكا صابها تنشط في شعرها. هي قاعد يقال عليها تكمل المشي تاع الشعر ويدخل يزرب. هي قالت الشيبانية ذاك الشعر غير يتسلك فيه، غير يتسلك غير يتسلك، تحسب شي قطعة بحال الشعر يتسلك 3 سوايع. ذاك الخاين كراه يقارع يقارع يقارع، من بعد دارها صابها كملت ورقدت. كي دخل للدار يخون ما صاب والو غير حيطان. شا داري خبل لها شعرها وهرب. خطره قال لك واحد المدام تفريني على حبيبه تقصح لو مليار في الساعه عندها تحبس، انا منا انا مليت قصح مليار. ايا تحكي هي وياه منا يهضروا. قال لها على بالك عمري غادي نحرق للطاليان. قلت له اوه طاليان شابه. قالت لها شابه بزاف. قالت لها déjà خويا عايش فيها. قال لها وين عايش؟ قالت لها في هذه البلديه اسمها جوفنتي. خطرة نياد او نياد وحده. خطرة قال لك وحده تقرا في ال lycée، هي تمشى تلاقات هي وحبيبها منا قعدوا يتمشوا. هي تجي امها فات شافتها، قلت لها هذه هي اللي نقراو منها. هي صاحبها قال لها ما تقوليليش هذه نهاد اللي حكيتي لي عليها، والله يبارك ما عندي. قالت لها ايه انا ماما. الله يا الله يروح الى الدار. تهلا بيها زيت مسطلة مريح. ايا واحد عطى الصاحبة يتم حداك، قال ودي علاه تبدل في الموضوع عليها ربي يعني. عواد مسكينه مرتو هبلاتها، قالت لها ها عواد شوف كي دير جيب لي قفطه. يا ودي قال لها ها عايش ها انا من بيجيب لك. قالت له شوف كي دير يا ودي خافي ربي القفطه غالي ومن. قالت له دبر راسك، هذا دك تلقانا عرس دك تلقانا طهاره وكي ندير انا. قال لها شنو ندير؟ قالت لها بيع ديك الحماره وجيبها لي قفطان وصاي. قال لك عواد كيما صابه ربي دا ديك الحماره باعها وشرا هذاك القفطان وجا. هاكي قفطان نسيت. ضربت ايام قالت له اودي عودها وقفطانك حسب وحده والسروال تاعو ثانيه. قالت اودي وانا منين؟ قالت لها شوف كي دير، بيع داك الجحش. راح دا بعداك الجحش وشرى لها السروال تاعو وجابوه، قال لها هاك يا سيدي، ها القفطان اللي تهضري ليه. ضربت ايامات، فاميليا داروا عرس منا، عرضوه، ها راحوا للعرس. كي راحوا للعرس منا دخلوا منا المداحات، الفايدات كشبيله امك حبيله الطاير، ويقصروا منا. عوض طالق روحه position كاع شتا كاين. انا نضت عويشه. position تاع السبع. واه، ناضت عويشه بداك القفطان بيت قصح بيت ترقص، وقفطان معالي راكم درك سروال ما يبان السروال اللي يشريها لها. ها دخلت ترقص ترقص، دار كيما كان ما شافش السروال. قال لها عايشه، قالت لها ها، قال لها طلعي الحماره باش يجيب الجحش كي جاك. جيب لنا تاع ذاك المسطو تاع هذيك جارتو اللي تسقسي على امه. واه، خطره واحد مسطول قلت له امه ايه خيرة جارتنا راهي بيت تخرجني من عقلي، راهي توقت بيا، راهي كي تضيق عليها تجي تقدبني في الدار، كي تجي تحوس عليا يقول لها ماهيش. قال لها يا صاي صح. جات جارتها قالت لها محمد حليمة راهي هنا؟ قال لا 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 ماهيش هنا ما لا. قالت له صح وين تجي؟ ها دخلي سقسيها، وك تسقسي فيا انا. شوفوا محمد. مسطول طيب. خطرة واحد سيد مريح مع واحد بيخوفه، شافه تاع شراب ومنا، قال له قال نعطيه واحد الصوالح باش نرهبه شويه باش يرجع للطريق. خاف ربي. قال له شو الحاج كي راك داير؟ الحمد لله. قال له على بالك فلان مسكين انت رايح غير زين في طريق ديك لعبت به اللوطو الله يرحمه. قال له شتو فلان مات؟ قال له ربي انا الحمد لله ما عنديش لوطو مزيان. هرب له. زاد ثاني الزوجه قال لها الحاج ولد فلان جا رايح اسبانيا مسكين حارق نقلب بهم البوطي، قال لك عامو ما يحوسوا عليه ما صابوش تالو البارح قاسها البحر تاع بومرداس. قال له لا، قال له والله ربي يا ربي يا ربي تلطف يا ربي الله يرحمه مسكين. هيا قال له انا مزيان الحمد لله يا ربي، ولادي راني دايرهم فلاحه راني هاني في راسي. عاود تاني قال لها هي فلان صلى الفجر مسكين، عاود رجع للفراسه 8 تاع الصباح. الله يرحمه. دا ربي امانته الله يرحمه. هاو تاني قال له ما نرقدوش ولا ربي يا مولد تاني لحقتونا في الرقاد. خطره واحد سيد مسكين الزهر والله سنه. والله قرام. والله قرام. قال انا ال chômage قتلني في الجزيره مقهرينا بال vote ما كانش حاجه تعجب. قال انا ندي صوالحي هو يخدم الزلابيه. صح. قال له صاحبه واه والله الا عندك حق. قال له روح دي ال matériel وروح على déjà في الجابون والله ما يسعوا الزلابيه ما سامعين بها وتمشي لك غاية زين نيتك. قال له والله لا ادى اللمبوط ادى القصعه قصعه ذاك يدير ما ادري كارثه تقسيم اليورانيوم. هيا راح كرا حانوت تمك في اليابان على اليابان. هيا كرا حانوت يدور زلابيه يدوروا غير على ربي برك، يدور يدور يدور. الكيلو الاول هو كل غاشي، الكيلو الاول رفداتو الحكومه كحله رفداتو موكات منا جابوا له واحد يترجم. قال له انا شادرت اودي، قال له راك دايره كحله. قال له الزلابيه كي ستفوها صابوك معاير الرايس بجدوده بالطاسيله تاع الراس تاع وادي كاع بخس. دوك الدويره هذيك في دماغي. خطره تاني واحد السيد قديمه هذه قديمه، واحد السيد عنده جرو كان مربيه كبر سلوقي غايه. هيا وهذاك السلوقي مولفه العراس ال cortège البارود وكاع. حتى تسمع نساء يا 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 زغري. واه. هيا قال له صاحبه عندك سلوقي شباب صاحبي رانا نطلعوا الحي على ما ديش معاك. قال له بصح وين راكم تروحوا؟ قال له نروحوا بالجمعه. قال له عيطوا لي لا بغيت ربي. قال له انا ان شاء الله. عيطوا لها الجمعه دا المكحله تاعو تاني. هيا وتطلع حجله ويعطيها السيد شو sur place جابها. يقرا الكلب يروح يروح يجيب الحجله. قال له الكلب الله يحفظكم. صحيتو. صحيتو. حلقه قادمه ان شاء الله. ان شاء الله رب العالمين. ايوا 1 2 1 2 6 كيما عودناكم بدون اطاله. خاطر قال لك واحد السيد يعشق في وحده تقرا في ال lycée، شي لا ما عطاكش يهضر معاه. يبغي يهضر بصح ما الله غالب، ما يديكش يهضر، يشوف غير بعينيه. شنو tellement اللي يشوف غير بعينيه نضر مسكين، ما عطاكش. راه عند واحد صاحبه، قال له الا بغيت ربي، قال له تشوف هذيك الطفله؟ قال له، قال له نموت عليها، نبغيها، نعشق فيها، مكبد عليها. قال له يا مالك؟ قال له ما عرفتش كاع كاين شي نقول لها، كاين profil لها وانا ما نطيقش نهضر معاها. يا بدي، قال لها normal، شيك حاسب. قال لها روح لها، قول لها ايه انيسه، نبغيك، نعشق فيك، تيريري بارارا منا ملي. قال لها هذا ما كان؟ قال لها هو. قال لها سلام. هذا الصباح ل8 قاعد يقارع عليها، جات فيتها، قال لها ايه انيسه، نبغيك، نعشق فيك، تيريري بارارا، normal. هذه هي خاوتي. perroquet، خرج لها غير perroquet. perroquet، عاود الهضره مسكين.